اسمع ما الذي اقول صدور تحكي قصتي عقلي بهذا الكلام مشغول عطول مشغل فكري لكي تعرفني مسؤول ادور مع افكاري مشوار ابتدى فضول اربع فصول هلم لحقتني كبتني بوادي عميق طريق لحالي مشتني اخذتني عن عالمي يا صديق قدرت تهبلني علمتني احكي لغات شفت الحياة حلوة محلي بعدني واقف والدنيا عم تبرم من حولي بعدني باول جولة دوري بعد ما اجا حتى اعطي قولي باشياء قاعد عم بدرسها بهندسها كيف ما بدي بالتحدي مع نفسي باني قد التحدي ولازم اخد حقي طموحي اني اوصل الى كل شي انا بحبه مرادي ساعتها بيحصل حلمي بكون حققته وصلت فكرتي للناس باحساس كتير صادق ما بدايق حالي ابدا من الكل بيتضايق يدخل يكون شي كل شي بنظري ماشي جاي من ولا شي بجيبي ما معي شي كل شي بلاقي بعيني صدقني منو شي لما بصدق بحكي بيصبح بنظري ولا شي جاي من ولا شي جاي من ولا شي بكفي اني سارح رايح مع خيالي للماضي انا راجع برجع مع افكاري صوت قلبي سامع اسمعه من داخلي عم بحكي عن واقع عشته انا من ورا شغلي يلي بقلبي عالساني ما بكذب ابدا انا اي شي انا بقوله عشته بحياتي انا يلي بيحكي عن نفسه يلي بنفسه ويختنى يصير فنان مشهور هذه الحياة ارغبها اتمناها الى نفسي من سنين طويلة اتغلب على يأسي داخل هذه الموسيقى رفيقة تمشي معي طريقي الى النهاية نهاية قصتي وحياتي الى اللقاء مع السلامة